لقد صرخت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن. الحكومة تحمي ولادها وتحمي مواطنيها وندعو المهندسين مجددا. أكثر شيء يزعج الكيان الصهيوني، أكثر شيء يرعبه هو العلم، لأنه لما يكون سلاح الحقيقة هو العلم والإرادة تأكد سيكون جبان أمام ذلك. ورحمة الله على الشهيد. يشاور تونس على 48 سيرا على الأقدام تطوعا للنكاح في فلسطين، واستشهدوا تونس في حمام الشط وشاركوا في كل المعارك القومية في فلسطين. نطالب من حكومتنا أن تتخذ إجراءات صارمة، أن يكون موقفها موقف صارم مش الموقف المائع اللي سمعناه في الأيام الماضية. نطلب للاحتساب المتواصل على الأراضي التونسية أمام سقوط الدولة. هذه الدولة للسيادة، فأي سيادة نتحدث عنها؟ وهذه الوقفة الاحتجاجية استنكارا للهجمة الإرهابية والجريمة الإرهابية النكراء التي استهدفت الشهيد المهندس محمد الزويري، وكذلك انتهاك حرمة سيادتنا الوطنية. هذا اليوم هو للتعبير عن استنكارها لهذه الجريمة الإرهابية النكراء اللي استهدفت واحد من أبرز مهندسينا، واللي كذلك انتهكت حرمة السيادة الوطنية من قبل الكيان الصهيوني الغاصب. هذه جريمة دولة، هذا اعتداء من دولة غاصبة محتلة على ترابنا الوطني. يوم السبت المقبل تنظم الهيئة الجهوية لعمادة مهندسين بصفاقس مسيرة مليونية حاشدة بالتعاون مع مختلف مكونات المجتمع المدني، منظمات وأحزاب، على الساعة 3 بعد الزوال. كذلك في نفس هذا الإطار من أجل أن الشعب التونسي الكل يرفع بكلمة واحدة أننا ضد إرهاب الدولة الإسرائيلي. دعوة الحكومة إلى أنها تكون مرآة لتطلعات شعبها نحو مقاضاة ومتابعة هذا الكيان المجرم، وكذلك التضامن مع الشهيد وإعلاء قيمة العلم والمعرفة. الكيان الغاصب استهدف الشهيد لأنه كان يمثل خطر عليها من ناحية توظيفه لنبوغه العلمي في مشروع المقاومة. Alaturkaonline.com, the first Turkish newspaper in the US.